الاخوان السلام عليكم. منتخب وسالة، بلا ما تعصب راسك. واش الا كانوا الدواء كانوا يعطيوك شي حاجة؟ ما كنتي ديتها شي حاجة، ولذا حسب راسك بحال اللي ديتيها. راهم عيسالو يمشيو فحالهم الفرق ديالهم يديو الفلوس، وانت تمشي في pharmacie تشري الدواء الاعصاب. ولهذا احسن حاجة غادي ديرها هي هاد اللقطة هادي. سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن برسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات. الحاجة الوحيدة اللي غيطلع لك عليها الدم من دابا الفوق هي الا سمحتي في شي صلاة، تعديتي على شي واحد، سبيتي الاعراض شي واحد، سرقتي شي واحد، هادو هما اللي خصك تعصب عليهم ويبقى فيك الحال. اما هادوك راهم متفاهمين مع بعضهم، اللي دا دا واللي ربح ربح. ما عليك تهلا في صحتك وتهلا في والديك. الله يدير شي تاويل الخير، الله يألف بالقلوب. السلام عليكم.